أهلا بكم مشاهدينا في حلقة جديدة من برنامج جريدة. نقرأ من صحيفة العنوان الليبية خبرا جاء فيه افتتاح مدرسة الأميرة التاريخية بوسط مدينة بنغازي بعد الصيانة. قام رئيس المجلس التسييري لبلدية بنغازي صحبة مسؤول قطاع التعليم ومكتب مشروعات البلدية بمتابعة أعمال تسليم مدرسة الأميرة بعد الانتهاء من أعمال الصيانة. وتعتبر صيانة المدرسة التاريخية من ضمن البرامج المدعومة من برنامج الأمم المتحدة الإنمائي لدعم الاستقرار في مدينة بنغازي. كما نقرأ أيضا من صحيفة المتوسط اختتام فعاليات المؤتمر الاستثماري الأول للإعمار والتنمية في سبراتة. اختتمت بمدينة سبراتة فعاليات المؤتمر الاستثماري الأول للإعمار والتنمية، وتم خلاله مناقشة السياسات والتشريعات التي يحتاجها القطاع الخاص للاستثمار وآليات تطويره، حيث يسعى المؤتمر الذي شارك فيه أساتذة الجامعات بورقات بحثية إلى الوقوف على أوضاع الاستثمار الحقيقي والاطلاع على الفرص المتاحة أمام القطاعين الخاص والعام في إطار الرؤية المستقبلية لبلدية سبراتة، وإفساح المجال لتبادل المعرفة والتجارب بين رجال الأعمال والخبراء والمؤسسات العاملة في مجال الاستثمار. كما ناقش المؤتمر دعم التنمية المحلية وتوليد الدخل المحلي وفرص التمويل المتاحة والشراكة بين القطاعين العام والخاص ودورها في خلق تنمية اقتصادية حقيقية بالبلدية. مشاهدينا نأتي إلى الشأن الدولي، حيث نقرأ من صحيفة النهار اللبنانية خبرا بعنوان عام على مسيرة العودة في غزة. تجمع عشرات آلاف من الفلسطينيين على طول الحدود بين إسرائيل وقطاع غزة بالذكرى السنوية الأولى لانطلاق تظاهرة مسيرات العودة الكبرى. ومن الوقائع المتعلقة بالتظاهرات وأعمال العنف التي تخللتها منذ عام في 30 من آذار 2018 اليوم الأول للتظاهرات قتل 20 فلسطينيا، وبالإجمال قتل نحو 200 فلسطيني منذ عام خلال تظاهرات ومواجهات، وأصيب غالبيتهم برصاص قناصة إسرائيليين، كما أصيب آخرون إصابات قاتلة بطلقات غاز مسيل للدموع وبشظايا، وقتل عسكري إسرائيلي برصاص قناص فلسطيني. أما عن صحيفة اليوم السابع فقد نشرت خبرا جاء فيه الرئيس السيسي يتوجه إلى تونس للمشاركة في القمة العربية 30. غادر الرئيس عبد الفتاح السيسي القاهرة يوم الأحد الماضي متوجها إلى تونس في زيارة يرأس خلالها وفد مصر في فعاليات القمة العربية 30 التي تبدأ في وقت لاحق اليوم وتستمر لمدة يومين. وصرح المستشار أحمد حافظ المتحدث الرسمي باسم وزارة الخارجية بأن اجتماع وزراء الخارجية العرب من المنتظر أن يشهد مناقشة مسائل التعاون العربي المشترك وسبل التعامل مع التحديات والأزمات الإقليمية المختلفة، وذلك تحضيرا لانعقاد الدورة العادية 30 للقمة العربية المقررة في 31 من مارس الجاري بتونس. نواصل في الشأن الدولي، حيث نقرأ أيضا من صحيفة العربي الجديد خبرا بعنوان ملك الأردن والرئيس العراقي يبحثان التطورات الإقليمية. بحث العاهل الأردني عبد الله الثاني مع الرئيس العراقي برهم صالح في تونس يوم السبت التطورات الإقليمية الراهنة والعلاقات بين البلدين وفق بيان صادر عن الديوان الملكي الهاشمي. وتناول اللقاء الذي عقد بتونس قبيل انعقاد أعمال الدورة العادية 30 لمجلس جامعة الدول العربية على مستوى القمة عددا من القضايا والتحديات التي تمر بها المنطقة، وفي مقدمتها القضية الفلسطينية، وجرى التأكيد على ضرورة التوصل إلى سلام عادل ودائم بين الفلسطينيين والإسرائيليين على أساس حل الدولتين ومبادرة السلام العربية بما يضمن إقامة الدولة الفلسطينية المستقلة وعاصمتها القدس الشرقية. وأكد الجانبان على ضرورة التوصل إلى حلول سياسية لأزمات المنطقة تعيد الأمن والاستقرار لشعوبها، إضافة إلى استعراض جهود الحرب على الإرهاب. كما أكد ملك الأردن والرئيس العراقي على ضرورة تعزيز منظومة العمل العربي المشترك وتوحيد المواقف حيال مختلف التحديات التي تواجه الأمة العربية. ننتقل إلى خبر آخر من صحيفة الحياة جاء بعنوان 17 قتيلا بسيول في أفغانستان.
أعلن مسؤول حكومي أن سيولا نجمت من أمطار غزيرة هطلت في غرب أفغانستان أدت إلى مقتل 17 شخصاً ودمرت منازلاً واجتاحت ملاجئاً مؤقتة كانت تأوي عائلات نازحة. وقال ناطق باسم حكومة إقليم هارات إن سيولا دمرت مئات المنازل ومواقع تاريخية وآلافاً من الأفدنة من الأراضي الزراعية إضافة إلى جسور وطرق سريعة. ورجحت منظمة وورد فيجن للإغاثة عن تضرر عشرات آلاف من الأفغان مشيرة إلى أن مواطنين تحدثوا عن أسوأ عاصفة منذ 20 سنة. مشاهدينا، نصل أخيرا إلى خبر منوع نقرأه من صحيفة الشرق الأوسط. العالم يحيي ساعة الأرض للتوعية بمخاطر التغير المناخي. أحيت العديد من مدن العالم ساعة الأرض بإطفاء أنوار أبرز معالمها لحث العالم على التعامل بشكل فاعل مع التغير المناخي والحد من مخاطره. وشاركت المجموعة السعودية للأبحاث والتسويق بإطفاء أنوار مبناها في الرياض للاحتفال بساعة الأرض للتوعية بأهمية استدامة البيئة والحد من مخاطر التغير المناخي. وساعة الأرض هي حدث علمي سنوي ينظمه الصندوق العالمي للطبيعة عبر إطفاء أنوار الشركات والمنازل غير الضرورية لمدة ساعة من 8:30 إلى 9:30 في أحد أيام السبت من شهر مارس، وذلك للتوعية بمخاطر التغير المناخي. وكانت مدينة سيدني الأسترالية أول مدينة تبدأ هذه الحملة في عام 2007. بهذا الخبر نصل إلى ختام حلقة اليوم. دمتم بخير وإلى اللقاء.